السلام عليكم، عسلامة، أهلا وسهلا بك. في الفيديو هذايا باش نقدم لك سونتر دافير بارتنر، أول فيديو دو فورماسيون بعد ما خديت الديسيجن تاعك بور دوفينير بارتنر كلوب شوب ريوردز. دونك باش ناخذو لمحة أولية على السونتر دافير، باش نحاول نقدم لك مختلف الأدوات ومختلف لي زوتي المتواجدين والمتوفرين عندك اللي باش يخليوك تجاري لونتربريز نتاعك فاسيلمون وتنجم تراقبها في كل لحظة وفي أي مكان تحب عليه. السونتر دافير بارتنير يتكون من مجموعة من لي زوتي وكذلك مجموعة من لي رابور ومجموعة من لي غيد دو فورماسيون وكذلك من تابلو دافيشاج وتابلو دانونس ومن بليزيور ليان ايتيل اللي باش يخليوك فاسيلمون معناها كيما قلت لك تجاري لونتربريز نتاعك. قبل كل شيء باش ناخذ اللمحة على البار الفوقاني. بون قبل ما نحكيو فقرة على البار الفوقاني، لهنا فما في البوند هذيا الزرقاء فما شو اسمه معناها مستطيل في البوند هذيا يقول لك vous avez une question besoin d'aide contactez votre entraîneur ou partenaire. معناها انا اذا مش تستحق لونترونور نتاعي مانيش باش نقعد نلوج على لونترونور نتاعي شكون في الفتره هذيك. دونك يكسيفي باش نكليك على ليكون هذيا، دونك اوتوماتيكمون باش يعطيني الكوردوني نتاع لونترونور ديكيب، وانا لونترونور ديكيب يا مدام ثلاثي كيما تشوف يعطيك البي، يعطيك لادريس ايميل، سكايب ونيميرو تليفوني. دونك فاسيلمون تنجم تتحصل على لي زونترونور نتاعك وتعرف على شكون لونترونور نتاعك بالضبط. نعرف اللونترونور هو عنصر ديما متبدل حسب الروفوني وحسب البلان دو يعني روميناسيون، حسب كل شخص كيفاش خدمته. معناها الباران هو حاجه فيكس، لكن لونترونور هي حاجه يعني هو شخص يتبدل شاك فوا. يعني يجب الانسان يكون عنده دو تروا زونترونور يعني في شهر واحد. دونك هذا كيما قلت لك ديبون باللي بلاين نتاعك. به في البار هذه مش نلقاو اش تي اي ريوردز، ستادير هوني مش نلقاو كل ما يخص السونتر كوميرسيال، يعني كيما شفنا وقت احنا افيلي معناها مش نلقى وين موجودين لي كوميرسون ليني لي كوميرسون ليني وغيره. الماليال، الرابور، الجي بي اس، الويبينار، البيبليسيتي كوبيراتيف، بيرسونيل اي هاش كيو كوميونيكاسيون. باش نبداو بالمانيال. وقت نكليكيو على المانيال بون لهنا الانسان يعني جو بريفير كونك باش تدخل نورمالمون تعمل يعني تحل باج اخرى باش ما تخسرش الباج برينسيبال نتاع السونتر دافير نتاعك. دونك لهنا باش تلقى 10 كاتيجوري. باش اول حاجه الجيد دو فورماسيون. الجيد دو فورماسيون كيما سبق وحكينا قلنا البارتنير عنده جيد دو فورماسيون. الجيد دو فورماسيون هذايا باش يعطيك ايتاب بار ايتاب كيفاش توصل فاسيلمون تنجح البروجي نتاعك. دونك كانك ابليكيت الكونتيني نتاع الفورماسيون هذه وكنت مواظب على القراءه نتاعها، مش نقراوها مره وبعد كده نحطوها على جنب ونشوفوا معناها نعملوا افكارنا. لا، الانسان يقرا الجيد دو فورماسيون نتاعو وبيك الانسان يطور حاجه موجوده في السونتر دافير معناها في الجيد دو فورماسيون. انا ما ناخذوش عكس الشيء المطلوب منا، نحاولوا ديما نلتزموا بالحاجات اللي موجوده في الجيد دو فورماسيون. خاطر سور ريشارد ليكبورغ هو اللي حقق الكونسيبت هذا، هو اللي اجور قاعد يخدم عليها، عنده الافكار نتاعو ويعطيك يعني بالاكسبيريونس كيفاش يوصل ينجح البروجي. دونك انت لهنا ماكش مطالب باش تجرب برشا حاجات يمكن تنجح فيهم يمكن لا. دونك ديريكت امشي للوبجيكتيف نتاعك، ديريكت اقرا الكيدو فورماسيون نتاعك، اوتوماتيكمون باش توصل تحقق لوبجيكتيف. دونك لهنا اول حاجه تبدا بها بعد ما نفهموا السونتر دافير on va commencer par démarrer. Donc leçon 1 on va démarrer la formation par leçon 1. ثم باش تعداو leçon 2 leçon 3 leçon 4. C'est pour le moment en tant que GPS basique في الكاتر جراد هذوما نجم تبدا تحط الباز نتاع الريزو نتاعك. بعد وقت نمشيو للشونجمون يعني وقت نوليو كوتش ونوليو نمشيو للجي بي اس برو، وقتها باش نكملو نحلو لي زوتر لوسون اللي هما دي لوسون مهمين واهم من لي لوسون اللي قبلهم. دونك هذوما باش يخليوك فاسيلمون تجيري لونتربريز نتاعك.
هذا دونك كما قلت لك خاص باللي بارتنير. بالنسبه للماركتينغ لهنا باش نلقى الفورماسيون اللي خاصه باللي كوميرسون والجمعيات، وهنا فورماسيون خاصه بالماركتينغ دي كوميرسون اون ليني. دونك وقت تجي تحب تلوج على معلومه خاصه باللي كوميرسون، قبل ما تكونتاكتي لونترونور وقبل ما تكونتاكتي الباران تاعك، من المستحسن بويسكو انت بارتنر دونك لازمك تكون انت اكتيف اكثر. مش كل حاجه نحاولوا ناخذوها من حاضره، دونك نحاولوا نقراو، خاطر كي نقراو فما برشا حاجات باش نتعلموا. دونك ننصحك وقت تحب كيستيون على كوميرسون على مهارة هذه، دونك ننصحك باش تبدا تقرا لوسون دو ماركتينغ لوكال. دونك ديجا كي تكليك على الماركتينغ لوكال لهنا يعني افوتر غوش باش تلقى الفورماسيون تاع يعني الجروب دافينيتي الجمعيه والكوميرسون ولي ديفيرون زوتي معناها موجودين وكيفاش نتعمل روفوني وغيره. دونك كل شيء بيان نوتي، وديجا المعلومات اللي انا نقدمهم لك في الكونفيرونس ولا في السكايب ولا في الجروب ولا حاجه، دونك هذاكم الكل ديجا ناخذ فيهم المصدر نتاعي وهذا. دونك انت زاد لازمك تاخذ من المصدر، خاطر باش تكون ايكيب وتعرف مع الانسان كي باش يجري ايكيب لازم يكون متمكن. واذا انت عندك معلومات سطحيه ويخو من عند شخص من غير ما تقرا، دونك هذا سي با بيان. دونك في المستحسن تيما الشخص حاول يقرا الجيد وفورماسيون تاعو. داكور به بعد لهنا اشياء ريميز اي افونتاج. دونك لهنا لي ليان هذوما يعطيوك دي ليان اكسي ديريكت، مثلا سونتر كوميرسيال كلوب شوب ريورد، سونتر دافير انيير كلوب شوب ريورد، انيير كلوب شوب ريورد سي جوجل ماب، ابيون اي كادو كلوب شوب. دونك هذوما دي ليان ساعات الانسان يقول لك اعطيني هيك الجمعيه اللي قاعده دي اش اس تعاون فيها، دونك تنجم تمشي ديريكت تاخذ الليان تاعها. دونك ريت كلشي نوتي في السونتر دافير. دونك اي كيستيون بوتيتر باش تسال وراك ديما باش تلقى الريبونس نتاعو في السونتر دافير. دونك المانيال هو كيما نقولوا احنا الجيد، معناها المانيال كيما الانسان ياخذ ماشين باش ياخذ الجيد نتاعها. اي حاجه في الدنيا اللي باش تاخذها الكترونيك باش تلقى الجيد نتاعها. دونك او ديجا دي اش اس عندك الجيد نتاعها، دونك كلشي باش تلقى في الجيد هذا. تروازيامون بلان ماركتينغ، هنا افونتاج دو ريفيرونسمون. معناها انت تقول لي انا كبارتنير شنو الافونتاج نتاعك نجيب مومبر، هذا كيستيون باش تسالو انت. دونك الريبونس نتاعي اللي انا باش نقولها لك ديجا موجوده هون. دونك انت كي تشوف افونتاج كي نجيب انا مومبر شنو الافونتاج نتاعي، ديجا تلقى ان اكسبليكاسيون. كيف افونتاج دي ريفيرونسمون دان كوميرسون، شنو انا ربحي كي نجيب كوميرسون. لافونتاج الريبونس نتاعك تلقاه هوني اوسي. افونتاج جروب دافينيتي بارتنير افيلي اكسيتيرا. دونك ايسي كلشي موجود. نجيو لي بلان دو كومبونساسيون. عندك لي بلان دو كومبونساسيون دو ديفيرونت كاتيجوري دانسكريبسيون، سوا بارتنر سوا افيليت سوا جروب دافينيتي سوا كوميرسون سوا مومبر. دونك تو يعني لي بلان دو كومبونساسيون موجودين عندك. سانكيامون سيستيم دي بارتنر جي بي اس. الانسان يقول لك انا عندي باك جي بي اس عامل عليه انفستيسمون، شنو لي زافونتاج نتاعها؟ مثلا هنا يقول لك ابيرسي، يعطيك لمحه على الجي بي اس الكل. سيليكسيوني فوتر ميثود بور بايي فوتر ابونمون، موديفي فوتر تيب دابونمون. الانسان يحب يبدل من الباز للبرو، يحب يبدل من البرو للبروميير، من البروميير للبروميير بليس اكسيتيرا. جينيراتور دو بانيير، هذا اللي عنده سيت ولا يحب يحط عنده صاحبه عنده مثلا سيت نتاع النونس وغيره، تنجم تستعمل هذوما لي بانيير اللي يعني يسيفي باش تنزل الكود هذايا اتش تي ام ال وتنسيريه في السيت نتاعك. وقت الشخص يكليك عليه اوتوماتيكمون الانسكريبسيون باش تجيب اسمك انت. هاكا ديجا ريت لهنا فما ليدونتيفيون تاعي، تو كي تدخل السونتر دافير نتاعك تلقى ليدونتيفيون تاعك انت. دونك انت كي تحط هذه بانيير كيما سالي يدخل سيت تلقى مليان بالليزافيش بالبيست. دونك انت كي تحط هذايا وقت شخص يكليكي لهنا اوتوماتيكمون باش يجي الفورميلار نتاعك. دونك هذه فاسون بور اوبتينير دي نوفو مومبر. D'accord, avec les différentes manières à utiliser. Ben. ثم j'ai publicité coopérative. publicité coopérative هذا publicité تعتمد الشركة اللي تعمل فيها دي فونت نتاع دي بارتنر، فونت نتاع دي زافيليت، فونت نتاع دي مومبر باللغات اللي تحب عليهم الكل. دونك شاك فوا وين فما هكا كيما نقولوا اوفر من السوسيتي، دونك ديجا باش نلقاو افيشي في السونتر دافير نتاعنا. ثم عندنا الكرياسيون
دونك شوف لهنا معناها البيبليسيتي كوبيراتيف هذه يجبو يحلوها كان البازيك والبروميير بليس. الجينيراتور دو بانيير البرو بروميير بليس او يعطيك شكون اللي يجبو يستنفعوا بها. باهي لهنا كرياسيون دين باج انترنت ماركتينغ بيرسونيل ايبرجمون. نعرفوا احنا كل شخص عامل انسكريبسيون في الجي بي اس برو عنده البوسيبيليتي باش يعمل باج بيرسونيل تكون ايبرجي على حساب الشركه وتدخل منيح في الموتور دو ريشيرش. يعني يسالوك كيلكو كيستيون تجاوب عليهم وتولي كيما نقولوا وقت يجي ممبر جي تعطيه الباج هذيك ياخذ ديجا لمحه عليك انت. وهذه حاجه مهمه وحاجه بروفيسيونيل فيها لي كوردوني نتاعك. دونك حاجه باج مزيانه دونك تجم تعاونك برشا. دونك وقت تولي في الجي بي اس برو بعد ما تولي كوتش ان شاء الله اول ما تعمل تبدا تخدم الباج بيرسونيل نتاعك وتستحق اي حاجه بيان سور تكونتاكتي الشخص اللي هو يعتبر الباران او لونترونور كيلك سوا انا كاني انا لونترونور نتاعك والا لونترونور اللي هو ديجا كيما قلت لك موجود في الكادر اللي موجود في البوند الزرقاء الفوق في السونتر دافير نتاعنا. رابور داكتيفيتي باش نحكيو عليه. دوسي دو سويفي باش نحكيو عليه. جينيراتور ليست هذه جينيراتور ليست معناها وقت تبدا في الجي بي اس برو اي بلي يعني برو ولا برو بليس ولا بروميير اكسيتيرا. دونك يخليك تخرج لي كوردوني نتاع لي ممبر في الريزو تحب عليه باللي كريتير تحب عليه. دونك هذه تحب الاكسبليكاسيون وحدها الباج هذه باش نجمو نفهموها. مي هذه اوتي معناها بويسون برشا تخليك فاسيلمون تحصل على ليست نتاع لي كونتاكت لي نيميرو تليفونيك من غير ما تتعب برشا وقت. يعني سيفي باش تحط كيلكو كريتير وتعمل الدوموند نتاعك 2 3 مينيت تلقى الرابور نتاعك حاضر وتلقى تجم وقت تستعمل على الميلينغ وتعمل اونفوا اون ماس وغيره. ثم عندنا اللوتو ميلر. اللوتو ميلر هذا خاص باللي بريمير معناها السوسيتي تجم معناها تاكي تبدا في الانسكريبسيون في البريمير ولا في البريمير بليس تجم تعطي دي زيميل ودي اش تبعثهم للي ممبر نتاعك الكل. مثلا عندك 1000 ولا 2000 كل تبعث لهم. سال دو ريونيون كيف تبدا في البرو في البريمير عندك الحق فيك السال جو تو ويبينار تهز 1000 شخص. معناها السوسيتي تعطيك لاكسي وقت تحب تعمل بلانيفيكاسيون تعطيك البلانيفيكاسيون انت تعطيها لي دات اللي تحب عليهم وهي تنظم لك امورك. باهي 6 الجيد دونتربريز في الكونت كلوب. لهنا الجيد دونتربريز مثلا يكون خاص باللي روفوني كيفاش تحصلوا عليهم شنو هما لي ميثود. دونك برشا حاجات الانسان يقول معناها كيفاش وشنو هما الطرق ولا شنو هما لي ريغلومون وغيره. دونك كلشي نوتيهولي. دونك الانسان لازم يقرا مليح. اوسي عندنا الريليفي مثلا هنا لي كارت كلوب شوب ريوردز. مثلا انا باش نعمل اكتيفاسيون تاع كارت ولا باش نعمل كارت اكتيفاسيون نوفو ممبر ولا ترانسفير نتاع دي كارت. دونك اي حاجه تخص باللي كارت والعمليات اللي باش نقوموا بهم باستعمال الكارت باش نلقاهم في 6 جيد دونتربريز. كوميسيون كيف فونكسيون سوا فونكسيون دو ممبر ولا باش نعمل موديفيكاسيون نحب نسخ ممبر ولا نحب ممبر نكون افيلي رجعوا معناها ممبر. دونك هذوما الكل دي زوتي موجودين عندك في المانيال. لابونمون جي بي اس ديكلاراسيون ليغال. واحد يقول لك اعطيني الديكلاراسيون ليغال نتاع السوسيتي دونك ديجا عندك لاكسي ليها. ديكلاراسيون دو لا ميسيون دونك كيف عندك لاكسي. عندك لي بريزونطاسيون تاع الدي اش اس بلي ديفيرونت لونغ. ساعات الانسان يستحق يجي تنجم تعطيه فيشي سواء فيرسيون فلاش ولا فيرسيون بي دي اف دونك اللغات اللي موجودين. اوسي عندنا الرابور دو جيستيون اند دو فونت لي زاشا لي فونت تاع لي كارت اكسيتيرا. دونك تلقى رابور كامل. سيستيم دو كومونيكاسيون لي ديفيرونت ايميل اللي تعتمد من السوسيتي اللي قاعده تبعثهم. دونك تجي تاخذ منهم دي كوبي وتستعملهم انت. مثلا عندك التيرم دو كونترا. تيرم دو كونترا بور دوفونير بارتنر. انسان يقول لك انا خويا عندي كونترا ولا اي عندنا نظام شي في السوسيتي. دونك باش تبدا امورك واضحه انت ميم قبل ما تعمل الفاليداسيون بور دوفونير بارتنر عندك التيرم دو كونترا هذا. مي ديما الانسان يحاول يقرا هذا خاطر يقرا التيرم دو كونترا يولي يعرف ما شنو حقوقه وشنو واجباته شنو لازم يعمل شنو ما لازمش يعمل. داكور دونك هذا الكل موجود في التيرم دو كونترا. دونك لازمك تقراها مليح. لي زوتي كيف دونك لي زوتي هذوما موجودين تنجم تستعملهم يعاونوك برشا في الخدمه وفي الديفلوبمون تاع الريزو تاعك.
مثلا في البوليتيك البوليتيك نتاع الدي اتش اس هذايا حاجه النظام الداخلي للشركه كيما تشوف يعني باج فيها بليزيور ريبليك دونك هذا لازمك تقراها اتونتيفمون خاطر الدي اتش اس راهي سوسيتي معناها قانونيه وسوسيتي عندها مصداقيه وما تلعبش معناها ما تحبش دي بارتنير اللي هما ناس غير مسؤوله دونك الانسان لازم يلتزم بالنظام نتاع الشركه وما يحاولش يعمل اخطاء اللي تخليه يخسر لابونمون نتاعو دونك هنا من المستحسن كونك تقرا البوليتيك نتاع الدي اتش اس باش تكون ملم بجميع المعلومات وهكايا ميم حتى في الفورماسيون ليكيب اللي انت باش تكونها تكون متمكن وكي تقراه راه فما برشا حاجات بوتيتر انت ماكش فاهم تو راك باش تزيد تفهمها معناها صحيح تقول لي انا باش نرجع ايتيديون باش نرجع نقرا ميسالش تقرا خاطر الشيء هذا اللي باش تقراه والشيء هذا اللي باش تطبقه باش يجيب لك برشا فلوس ويجي فوز اسيور ان شاء الله خاطر عندي الاكسبيريونس ونعرف اش قاعد نعمل ونعرف اش قاعد نقول لك راهو تري امبورطون على قد ما تقرا على قد ما الكونسيبت دي تتمكن منها وعلى قد ما تتمكن من الكونسيبت على قد ما تزيد تحبه وعلى قد ما تزيد تحبه على قد ما تزيد تخدم وتعطي روندمون وعلى قد ما تعطي روندمون على قد ما هي تعطيك فلوس دونك الفلوس هذه مش تجيب مرآة عكس الشيء اللي انت مش تقدمه فما فرق بين واحد ملم بكل شيء تبارك الله عليه يجاوب على لي كيستيون الكل اي شخص يسالو كيستيون يجاوبه وبين شخص شادد في شعره دونك ماهوش كيف واحد اقر ريحه طيرو من الكونسيبت والاخر يقعد ديما سوليد مع الانسان لاباس عليه يمشي معناها كيما نقولوا احنا وين ما تدوروا يدور معناها لاباس عليه يخدم يعرف يتصرف في لي مومون الكل به لهنا كونديداتير فورميلير لهنا اي فورميلير تحب عليه في الدي اتش اس قبل ما تطلبوا من عند البارا قبل ما تطلبوا من عند لونترونور راهو موجود ديجا عندك في الكونديداتير لي فورميلير تو لي فورميلير مثلا شونجمون من ممبر افيلي اللين tous les liens, inscrire des commerçants, candidature affiliateur en ligne, candidature commerçants avec des remises directes, gratuits, candidature des commerçants en ligne, candidature de membres, tous les liens اللي تحب عليهم de demande تاع فلوس formulaire de commission اي demande تحب عليه راهو موجودين هذه بيبليوتيك نتاع لي ليان دونك توجور نحبو كانسان اكتيف تمشي تاخذ ليان وحدك وقت ما تلقاش غازي تكلم البارا نتاعك تكلم ولا لونترونور بار ايميل في الجروب نحب الليان الفلاني مش تلقى الليان هذا داكور في النوف اسيستون تكنيك دونك كيف هنا تو لي زوتي تاع الانترنت اكسبلور يعني هذوما حاجات كومبليمونتير تنجم تشوفهم انا سوميتر ان تيمونياج ولا كالندريي ولا اندكس دو كونفيرونس دونك هذوما كل خاص باللي كونفيرونس تاع الدي اتش اس دونك هذا بالنسبه للوتي مانيال بالنسبه للرابور الرابور هذا ايش فيه الرابور باش نحاول نرجع ونحل كيما قلت لك باج اخرى على رابور الرابور هذا اسم على مسمى مش يجيب لنا تو لي رابور اللي موجودين في الشركه اي الحاجات اي رابور اللي ناخذ فيه حاجتي بيه باش نلقى مثلا لي رابور دو روفوني اكتويل تاع الشهر هذا واذا انا روفوني عندي نخدم قبل جون في 2012 باش نلقى لي روفوني ارشيفي وانا ستيتمنت مش تلقى هذا سيدي تلقاه هوني يصب لك تو يعني قداش صاب لك روفوني قداش خذا لك كوتيزاسيون قداش خذا لك فري دو كوتشين ويعطيك الريست معناها كيما نقولوا احنا الفيش دو بي عندك كذا عندك شارج كذا الريست كذا مش يتصب في الكلوب اكونت نتاعك دونك اي حاجه مش تلقاها في الايرنينغ ستيتمنت لهنا مش نلقاو الرابور ديكيب الرابور ديكيب هذا يمشي يعطيك الرابور نتاع ليكيب نتاعك سو فورم ليني فيرتيكال من اقدم واحد دخل للسوسيتي لاجدد واحد الكل منظمين واحد تحت واحد كل واحد والجراد نتاعو دونك انا ما نجمش نعمل افيشاج نتاع الاربر خاطر هذا فيديو سورا بيبليي والفيديو هذايا فيه دي ممبر اللي عندهم دي جراد والجراد نتاعهم اللي هي تتبدل دونك بوتيتر انا نافيشي لك تشوف بارتنر في جراد معين لكن هو الجراد نتاعو اعلى من هذيك دونك مش يقول لك معناها يعني الشخص هذاك يقول لك تقول له هو يقول لك مثلا انا ريبي ديريكتور انت تقول له لا انا ريتك جولد مانجر هو تلقاها افونس خاطر الفيديو هذايا مش باش نستعملو اليوم وكا دونك
دونك هذاك علاش باش نعمل لافيشاج نتاع الاربر. مي وقت تدخل انت لي رابور ديكيب نتاعك كي تشوف مش تشوف لي بارتنير جدد الكل، يعني تشوف اسمك الفوق واي بارتنر جديد دخل مش تلقاه معناها اخر واحد موجود، مش تولي تلقى تشوف الهربر وقداش لي بوان وقداش كل شيء. الرابور دو جروب هذايا باش يجيب لك جيست ليكيب اللي انت كونتها انت واللي بارتنر اللي جبتهم انت كون، باش تلقاه هربر تمشي بالفيرتيكال والهوريزونتال. الهربر الرابور ديكيب يجيب لك رابور نتاع الريزو كامل التونسي المغربي الفرنسي كلك سوا انت جبتهم ولا ماكش انت. والرابور دي جروب يجيب لك الرابور جيست البيتيت ايكيب اللي كونتها انت. سي كلير؟ هذا الديفيرونس بيناتهم. في الليست ممبرشيب تلقى لي ممبر اللي عاملين معاك انسكريبسيون الكل، سوا ممبر سوا افيلي سوا كوميرسون سوا جروب دافينيتي سوا بارتنر. دونك تو لي كاتيجوري نتاع لي ممبر باش تلقاهم كلاسي سو فورم ان تابلو. دونك هذايا هنا باش نستحقون برشا هذوما سيرتو في لونفوا ميلينغ سوا سيرتو في المتابعه، باش يكون عندنا فيديو سبيسيال ليهم هما باش نشوفوا يعني كيفاش تستغلوا لي رابور هذوما. انا جيست نحكيو يعني نشوفوا في لمحه على السونتر دافير. الرابور داكتيفيتي، رابور داكتيفيتي هذايا باش يجيب لك تو لي زاكتيفيتي، اسم على مسمى لي زاكتيفيتي اللي صارت في الخدمه نتاعك كل نهار. دونك هنا فما تابلو باش نشوفوه بعد. هذايا زادا فما فيديو باش يكون سبيسيال نشوفوا كيفاش نستعملوا رابور داكتيفيتي باش نراقبوا خدمتنا اتو مومون. عندنا دي دات، عندنا دي يعني لي ليان اللي انا حاجتي بيهم ولا لي تاش اللي انا حاجتي بيهم، تو نخرجوا لي رابور الكل معناها فاسيلمون نجيريو لونتربريز نتاعنا. تو نشوف فما فيديو سبيسيال باش يكون على الرابور داكتيفيتي. باهي ثم لهنا مش تلقى سويفي بارتنر مثلا ولا سويفو افيليت. مثلا انت عندك شخص عمل معك انسكريبسيون ونسى ليدونتيفيون نتاعو، تنجم تقول له اعطيني الايميل نتاعو، تحط الايميل نتاعو هنا، تعمل ريبورت يعطيك لي كوردوني نتاعو الكل، الاسم واللقب والايميل وقتاش عمل انسكريبسيون، تلقى دوسي دو سويفي كامل وشنو سويفي اللي خدمته انت قبل كل شيء. مثلا ممبر يقول لك انا عامل انسكريبسيون معك، تقول له اعطيني ليدونتيفيون، ولا عامل انسكريبسيون مع شخص موجود معك، ديما تاخذ ليدونتيفيون تاع الشخص تحطه في الكاز هذه هكا تقول لك ايدونتيفيون ولا ايميل، تعمل ريبورت يخرج لك ريبورت نتاعو. سي كلير؟ باهي هذه سهله الحكايه حد الان. باهي لنا رابور دو فونت كليون، رابور دو ترانزاكسيون، لي رابور دو ترانزاكسيون اللي عملتهم انت تلقاهم، ولي كارت كلوب شوب ريبورت سيني. مثلا لي كارت اللي انت تكمونديتهم مش لي كارت لاكتيفيشن، لي كارت مش اكتيفي. داكور هذا الرابور ريت لنا كل اللي شفناه من كل لي رابور. بون الجي بي اس، الجي بي اس هذايا باش يعطيك لي زافونتاج دو جي بي اس، اكسي ليان ديريكت باش نشوفوا لي جي بي اس، شنو لافونتاج دو جي بي اس بازيك، شنو البازيك بليس، وانت ماشي داكور هاكا كل بيي وشنو. مثلا يقول لي يجيك شخص يقول لك اعطيني الفري نتاع ماروك باغ اكزومبل ولا الجيري، دونك سي برشا هوني تجي تختار اوترومون، تعمل هنا تكليكي اوترو، تكليكي اوترو يعطيك تابلو. مثلا احنا لهنا يعطينا الافيشاج نتاع البي تونيزي، تكليك على بي يعطيك التابلو نتاع العالم الكل، كل عالم تعرف كل واحد وقداش الانسكريبسيون نتاعو حسب التيب دو جي بي اس. حوايج سهله يسيفي باش نتبعو مليح لي زوتي الموجودين عندنا. داكور هذه حاجه. ثم لي ويبينار، لي ويبينار هنا تلقى لي كونفيرونس بلانيفي من الديريكسيون دو دي اش اس. مثلا بريزونطاسيون للكونسيبت، فما لي دات افيشي، مثلا عندك دي ممبر يحكوا باللونجلي، دخلهم للكونفيرونس اعطيني لي ليان نتاع الناس اللي تحضر تبريزونتي باللونجلي. مثلا عندك دي ناس تحكي بالفرنسي، اعطيهم لي ليان ناس الكونفيرونس بالفرنسي. عندك الناس من ايطاليا، تعطيهم ليان نتاع الناس اللي من ايطاليا. لونغ اراب بريزونطاسيون اراب، تعطيهم اليوم تاع يعني عندك الدات وشكون البريزونتاتور والشخص اللي يمشي يقدم الكونسيبت هذيا واللونغ اللي تحب عليه تعطي له، دونك يسفي تكليك عليه تبعث له اليوم تاعك. داكور هنا تلقى لي هنا تلقى لي كونفيرونس كلوب هاوس معناها نتاع دي اش اس، لي كونفيرونس دو فورماسيون كيف انجلش فرونسي ايطاليان. تلقى لي دات بلانيفي باش تفهم انت تاخذ اون كونسيديراسيون لي دات هذوما، خاطر لي كونفيرونس هذوما جيست رومارك هنا نحل بارونتيز، راهو لي كونفيرونس دو بريزونطاسيون اي سورتو دو فورماسيون ان امبيراتيف.
راهو كي تضيع كونفيرونس دو فورماسيون تضيع برشا حاجات. اول حاجه الكونفيرونس دو فورماسيون هي سورس دو موتيفاسيون، هي بنك نتاع معلومات، هي يعني تحكي مع عباد اللي عندك اكسبيريونس. يعني فريمون كي تركز في كونفيرونس وما ترتيش تقعد توجور اجور اي حاجه، اي موديفيكاسيون، اي شونجمون، اي اميليوراسيون، تقعد ديما الامور شددها كيما نقولوا شدد زمام الامور. كيما تحضرش مره تحضر مره تولي ما فماش ستابيليتي. كيما ما فماش ستابيليتي راهو باش ياثر سلبا على الخدمه نتاعك. دونك حاول ديما تعطي اهميه للي دات نتاع لي كونفيرونس دو فورماسيون وين موجودين لي ديريكسيون. نحكي جيست او نيفو ديريكسيون راهو بلانيفي او نيفو هنا. داكور باهي. توا البيبيستي كوبيراتيف هذا حكينا عليها قلنا نتبعوها. في البيرسونيل لهنا الهل ولا كلوب اكونت البنك، اعتبار ان الكونت نتاعك في الدي اش اس، هنا يصبوا لك فلوسك اوفيسيالمون، وبعد انت تعمل لهم دوموند باش تجبدهم في الكارت ولا في اترافير بيرو ديال تونيزي ولا اترافير باي بال ولا اي اف بي وغيره. لهنا مود دو بايمون دو كوميسيون، هنا تعطيهم الشوا شنو الميثود اللي تحطها بها ريسبسيون. ليرنينغ ستيتمنت هذه قلت لك يعطيوك فيها كل فيش دو بي. الميزاجور دي زانفورماسيون سي لو بايمون. مثلا ميزاجور دي بروفيل، تحب تعمل شونجمون دي بروفيل، تحب تبدل الايميل نتاعك، تحب تبدل المود باس، دونك لهنا تعمل ميزاجور دي بروفيل. شونجمون داديزيون، لهنا تعمل شونجمون اذا تحب تعمل انيلاسيون ولا حاجه تعمل شونجمون داديزيون من هوني. مي فيت اتونسيون ما تكليكيش على اللين كيما يجي، دونك هذايا اللين بحسابه، الفوت بحسابه. دي كونيكسيون، ساعات الانسان يمشي كونيكتي بين البينات ولا يكونيكتي من البيسي مش نتاعو، دونك حاجه تعلمها كونه كي تجي تخرج اعمل دي كونيكسيون. كيما انسان يمشي يخدم في اونتربريز ولا بعد ما يخدم يحط الانتربريز نتاعو محلوله ويروح، دونك انت ما تعملش الكا هذاك. كملت بيسي مش نتاعك اعمل دي كونيكسيون بور ايفيتي تو ريسك، باش ما يجيش حد اخر يدخل السونتر دافير نتاعو. وهنا هاش كي كومينيكاسيون، هنا مسيو ديكبرك بارتاجي معنا الافكار نتاعو ولي ميزاجور نتاعو. هاكا هنا ديما تعمل تراديكسيون باللونغ اللي تحب عليها. هذا يعني شاك فوا مثلا اخر هنا 4 سبتمبر مثلا اخر اليوم يعني فوالا اليوم فما يعني في الدات اللي انا قاعد نسجل فيها فما ميزاجور فوالا لهنا. دونك شاك فوا ما فيها باس نعمل طلع فهمشي حاجه مع نبارتاجيها مع مسيو ريشاد، معناها سيلفي كيبدا يعرف الشخص اللي يخدم معاه شنو الافكار نتاعو، يقعد اون بليس تقعد فاهم باش تفهم اللي بعدك، خاطر مش تكون انت ريسبونسابل. ديما حط في بالك راك انت مش تكون ريسبونسابل على دي بارتنير. اسكو انت انسان فريمون قد المسؤوليه ولا؟ هنا فيو فروم ذا توب، لهنا تشوف كيف مسيو ريشارد ساعات اول نهار في الشهر يعمل فيو هو كما نقولوا يعطينا لمحه شنو تصوراته المستقبليه. بون مش ديما يعملوا ميزاجور مي فرصه باش تشوف شنو ينتظر في المستقبل ان شاء الله. به توا باش نجيو نشوفوا لي رابور هذوما. لي رابور هذوما هما دي زاكسيون ولا دي زاكسي ديريكت ولا دي ليان ديريكت للي ليان اللي شفناهم هوني. رابور داكتيفيتي رابور ديكيب شفناه ولا شفناه موجود في الرابور. عاود كل مره باش ندخل الرابور يسيفي باش نكليك ديريكت من ليكون هذه سي كلير. جروب ريبورت موجود في الرابور، عاود كل مره ندخل الرابور نكليك على ليكون هذه اكسي ديريكت. رابور داكتيفيتي موجود في الرابور، عاود ندخل كيف اكسي ديريكت. رابور دو روفوني كيف اكسي ديريكت. ترينينغ جيد الجيد دو فورماسيون موجود في المانيال، عاود كل مره باش تمشي للمانيال نكليكي هوني تبدا الفورماسيون نتاعك. الباج ديكيب هي لي باج نتاع ليكيب نتاعنا اللي هي الباج تاع مدام فرنسي اللي فيها تلقى لي مومبر اللي عملوا جراد جديده، لي مومبر اللي عملوا روفوني جديد، لي بارتنير جدد اللي دخلوا، تلقى مثلا دي ليان دي جونسترومون اوديوفيزيال، تلقى دي فوتو، تلقى برشا حاجات اللي هي معناها تنجم تعاونك وتنجم ميم تخليك معناها تفهم اش قاعد يصير في ليكيب نتاعك. معناها حاجه باهيه انه هذه باج كيما نقولوا نتاع ليكيب. داكور باهي. دونك شفنا شنو موجود في السونتر دافير الفوق. تو باش نشوفوا شنو هذه بروموسيون.
لهنا لي بروموسيون هي الناس اللي عملت اميليوراسيون في الجراد، او كل شخص يطلع في الجراد وعمل جراد جديده لاول مره يقيدوا له اسمه وشكون البارا نتاعو، ولا شكون الكوتش نتاعو، ولا شكون الديريكتور اكزيكيتيف اكسيتيرا. داكور. دونك لهنا فرصه باش تنجم تشوف شكون يطلع في الجراد. باه لهنا قريبا نكملوا. دونك في وسط التابلو لهنا كيما انسان يدخل في فاكولتي ولا في ايكول يلقى ديما في اللونطري فما تابلو دافيشاج، ولا في شركه ولا حاجه تابلو دافيشاج. ايش فيه تابلو دافيشاج؟ فيه الاعلام، فيه ميزاجور، فيه انونس، فيه اي حاجه. هذا هنا هو هذا التابلو. كل مره فما انونس، وين فما موديفيكاسيون جديده، اميليوراسيون، فما حاجه، فما اي حاجه مش تلقاها انونسيه لي. دونك ديما وين ما فما حاجه نحاول نقرا ونحاول نمشي نفهم شنو الاميليوراسيون اللي صارت. هكاك انا قاعد اجور. اذا نشوف حاجه وما نعطي حتى انتباه وما نحضرش كونفيرونس، اون فان كونت ريت هنا قاعد المشروع يفلت من بين يديك. دونك فيت اتونسيون، حاول ديما تعمل نظره شنو موجود هوني، حاول سيرتو تفهم الكونتيني، خاطر انت بارتنر. وكي نقولوا بارتنر معناها ستادير انت عندك قيمه في الانتربريز نتاعنا. داكور. ما تنجم تفرض في الانتربريز روحك في الانتربريز الا ما تكون انت فريمون انسان مؤهل كوميم باش تحفظ. انت مش تبدا من الدرجه الاولى، دونك مش تحفظ. دونك حاول فما حاجات باش نعلموهم لعباد اخرين كيما نعلم لك فيهم تو، بذلك تعلمها من الناس الاخرين. بون اون بعد تاع السونتر دافير باش تلقى الارشيف، لي زانونس هذوما اللي صاروا هنا الارشيف نتاعهم موجود هوني، وليان سبيسيو كيما السونتر كوميرسيال، كيما نبيل موان كادو كلوب شوب، كيما دي اتش اس دي زونفون ديجا شفناها في المانيه. اي فوالا هذه هي السونتر دافير نتاعك. لي رابور شاك فوا تو باش نقدموا في الفورماسيون تاعنا، باش نقدموا في خدمتنا باش نستعملوهم. دونك شاك فوا تو تفهم لامبورطونس نتاع كل اوتي. اللي باش تبدا به هو تو كيما قلت لك باش تبدا الجيد دو فورماسيون تاعك، اي باش تبدا سورتو بالكور دو فورماسيون. ونعطيك جيست نصيحه اخويه، راهو كل كلمه في السونتر دافير نتاعك قيمه بحسابها. معناها ما تقراش بعد كي نقول لك معناها باش تقرا الجيد دو فورماسيون تاعك كانك تقرا في جورنال وتعدى، ولا كانك واحد يقرا حاجه فوق من قلبه. نو، يرد بالك. شوف، ما انت اون فوا ماكش ترضي فيا انا لهنا جو سوي فوتر كوتش ولا جو سوي فوتر انكادرور وعندي الاكسبيريونس ونحب نعاونك. دونك انت يعني حاول تكون اي حاجه انا نعطيها لك هذيك رومارك، هذيك نحبك تنجح. دونك نقول لك انا ركز في السونتر، حاول تركز. حاجه ما فهمتهاش انا جو سوي لا، انا ولا الكوتش نتاعك جو سوي لا باش نعاونوك. اي بوان ما فهمتهاش اجا اعطينا، اعملها كابتور ديكرون، سطرها، سجلها، اعملها بيبليكاسيون في الجروب نتاعنا، جروب بارتنر اكسيتيرا. المفيد ما تخلي حتى معلومه تتجاوزك وانت مش فاهمها، خاطر ساعات كلمه برك تحل لك افاقه كبيره. كلمه برك في السونتر تجيب لك فكره اللي هي تجيب لك برشا فلوس. دونك حاول تركز في كل كلمه، كل كلمه افهم شنو الاوبجيكتيف نتاعك. وما تنساش كو ماهوش الاوبجيكتيف نتاعنا كان نقراو، الاوبجيكتيف نتاعنا ابروندر، لازمنا نثقفوا، لازمنا نشوفوا شنو المطلوب منا باش بعد كده نتعداو للاكسيون. نقراو من غير اكسيون كان شي ما عملنا، اكسيون من غير ما نقراو كيف شي ما عملنا. دونك اكسيون دونك نقراو اون باس بار اكسيون. وين فما نلقى حاجه حاجه ما مشاتش نرجع نقرا، تو نلقى فما انا نعمل في ديفولت نصلح اكسيتيرا. هذم هما لي بارتنر اللي فريمون ينجحوا في الدي اش اس. ان شاء الله تكون انت بارمي الناس اللي تنجح. الانفستيسمون في حد ذاته هو اول بوان حطيته انت في الرود فير لا ليبرتي فينونسيير، لكن باقي مازلنا في الديماراج ومازال تستنى فينا برشا خدمه. وان شاء الله ربي يوفقك، وان شاء الله تكون بارمي الناس اللي تنجح. وان شاء الله ابري كيلكو موا نقولوا لك فيليستاسيون بور ديفونير ديريكتور اكزيكتيف، وقتها نتهناو عليك باش غارونتي لا ريفوني مينيموم ما يقولش على 500 دولار. ان شاء الله ربي معك، ان شاء الله يكون السونتر دافير واضح، وبيان سير للحديث بقيه ان شاء الله. اتري بيانتو.